السلام عليكم. راني au milieu de la montagne des Lions. Tout à l'heure كنت طالع مع هذيك الطريق عقبو، راه الدوار تاعنا au fond، juste derrière هذاك ال gratte-ciel اللي جا من جهة البحر قاع. منا كاين l'hôtel بيض، l'hôtel المغرب العربي. À gauche, à droite au fond, Cap Rouge, voilà. Voilà Cap Rouge. ها المنيتات البابورات. منا directement c'est le complexe sportif. Derrière c'est l'université. بعد la cité هذيك بالقايد nouveau. À gauche جامعة. Au fond هذاك اللي brille c'est le stade olympique ميلود هدفي. من الناس l'autoroute هذه الوسطى. Voilà. Au fond c'est la briqueterie, l'usine تاع ال médicaments. هنا راني البلاصة هادي presque vierge، à part des fois الرعيان بصح ما يطراوش منها. كان واحد يخدم في Montagne des Lions، un agent sécurité، كان يجي من كان 31 terminus، كان يجي منا يحطها بقايد يطلع à pied مع la bande de sécurité هادي anti-incendie تاع la forêt، يطلع directement ويجي طالع منا مع الجبل هذا à ma droite، يروح غير مع le côté droit، يطلع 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 حتى يلحق الرادار. حنا كنا نعيطوله الرادار. Les années 90 كي تسقسي واحد الناس يقولك شا كاين، يقولك c'est الرادار، ما يعرفوش qu'est-ce qui se passe تما. Voilà هادي بلاصة ما شاء الله. Généralement هنايا تلقى les animaux هادو تاع bon بكري كيما الضربان، الفوكان، غيران. كان كاين même الضباع، mais il a disparu les dernières 20 années هادو. كاين النحل bien sûr et bien d'autres animaux. ثعلب اللي rare كاين القط الخلاوي. نظرة ما شاء الله. هي تاع عند l'abri من هي تاع c'est جبل تيسالا. السلام عليكم.